السلام عليكم الخوت. المهم بلا ما نطول عليكم، المهم طاري ليا شي مشاكل، فهمتوني. مشى ليا ال compte الاول. المهم الخوت، هذا هو ال compte ديالي الجديد. كنتمنى كلشي ان شاء الله يتابونا و باش تعرفوا بزاف ديال الحوايج. المهم الدراري، بارطاجيو هاد الفيديو هذا، بارطاجيو بزاف باش تكمل 1000 abonnés، باش نقدر نحل لكم ال live الدراري وغنفهمكم بزاف ديال الحوايج اللي نتوما ما عارفينهمش، فهمتيني. كتشوفوا الفيديوهات ديال قروني، راه هما اللي ضربوني، راه داك الدم اللي مصوره هي فيها راه كان في فمي، راه كان في ايدي، راه كان في الصبع. راه ما ضربتهاش، راه انا ايدي كانت مضروبة وانا كنت مضروب في ايدي وكنت مضروب. تشانقت انا وياها، حديت تشانقت انا وياها، عمرها الدم حتى هي، راه ما ضربتهاش. واش انا غنضرب دريه صاحبي؟ راه ما يمكنش اصاحبي. واش دريه انا ضارب انا وياها، ما عرفت شنو هو غنضربها. يا اختي، ها الضربة في يدي اختي، ها الضربة في يدي هنايا، هذا مضروب هنايا، سناني كاملين بعد دمايا كانوا كاملين دمايا الدم بحال هكا.